السلام عليكم l'équipe، مرحبا بكم من جديد في القناة تاعنا. اليوم جينا نحكوا على الشوط الاول لاتحاد العاصمة امام مولوديه وهران. على بالي بزاف يقولوا لي علاش ما هبطش للستاد. الله غالب خاوتي، راني في الخدمه، وحاليا راني في الخدمة ونتفرج في الماتش. اول ماتش راطيته هذا الموسم هذا هو خوتي، الباقي كامل حضرت لهم. معليش، ما كتبش ربي، ما يهمش. نهضروا على مستوى اتحاد العاصمة في الشوط الاول خاوتي، مستوى كارثي. نهضروا الحقيقه، راهي بعيدة كل البعد على المستوى المباراة اللي فاتت. الحقيقة خاوتي، كل مباراة تبدل تشكيله صعيب الحال، صعيب بزاف صعيب، واللي يعرف بالون يفهمني مليح. وخاوتي بالقاسمي كان يدخل titulaire، الحقيقة دار ماتش شباب مباراة سابقة، لازم يدخل في الجو هذه المباراة أيضا. أيت الحاج بعيد كل البعد على المباراة، مستوى تاعو حقيقة انقص بزاف. ان شاء الله يرجع لمستواه السابق. احنا واش نطلبوا خاوتي؟ نطلبوا المدرب يدارك اخطاء في الشوط الثاني، وان شاء الله ندخلوا دخله شابه. اعطونا خاوتي الاخطاء اللي دارها اليوم المدرب في التشكيله. اعطونا رايكم في التعليقات، ونقول لكم السلام عليكم، مربوحه ان شاء الله فيها خير.